بسم الله الرحمن الرحيم. متابعينا الكرام، النهارده ان شاء الله هنتعلم ازاي نمشي بخطوات مستقيمه على القماش، ازاي نقعد على المكنه. مش عارفه تعبير ازاي نقعد على المكنه. عادي يا جماعه، بنحط كرسي ونقعد، بس ايه فكره ازاي نقعد على المكنه دي؟ فاللي انا فهمته ان انتوا عايزين تتعلموا ازاي تخيطوا خياطه مستقيمه على القماش. طيب نبتدي مع بعض. اللهم صل وسلم وبارك على رسولنا الكريم اشرف الخلق اجمعين، سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. مسطره تلاقيها في شنطه ولادك او هاتيها، مفيش مشكله، هتحتاجيها. وحته قماشه ولتكن ملايه السرير. ونبتدي بقى نعمل ايه؟ خطوط بالمسطره اهو. تمام، نعمل لايك. الفيديوهات دي مهمه جدا جدا، بنستغل الاجازه علشان نقدر نتعلم فيها، لان خلاص شهر رمضان اقترب. كل سنه وحضراتكم طيبين. محتاجين نتعلم نعمل حاجات كده على العيد ونوفر، عشان الاسعار هتنفجر خلاص يعني. تمام، مش عارفه الاسعار هي اللي هتنفجر ولا المواطن، فلازم ايه؟ نتعلم ان احنا ايه، نخيط بنفسنا ونعمل اعاده تدوير للحاجات اللي موجوده في البيت. تمام، طيب انا عملت كده الخطوط دي. ابتدي كده بسم الله الرحمن الرحيم. لو مش عندك مارك بيبقى حته صابونه عادي. لازم تعمل الخطوات دي كده ساعه بتاعتك، الساعه بتاعتك كده، البريك من اليوم ومشقاته، ان احنا نتعلم نعمل كده. تمام، بثبت الغرزه اول حاجه، رايح جاي اهو، بمشي على الخطوط. هتلاقي نفسك داخله كده اهو ورايحه كده في الاول، وخايفه ومرعوبه، وايه شكل الخياطه دي، وايه اللي انا عاملاه ده، وحاجات كده كتير اهو. تمام، ومهديه خالص، انا رجلي رافعها من على الدواسه عشان مش عايزه ابقى سريعه، انا في الاول فمش لازم ابقى سريعه. تمام اهو، ده اللي انت هتلاقي نفسك عاملاه. فحضرتك هتحبطي. ازاي انا اقعد على المكنه وده يحصل؟ انا فاشله، انا مش هخيط تاني، كان نفسي اتعلم. وبسرعه اروح عرض المكنه على الفيسبوك كده على البيع، وتنزلي فيها وخلاص عايزه تقفلي. ايه في ايه في ايه؟ ده كل حاجه في حياتنا مشقه. ده الانسان نزل الارض في كل حاجه، كلها مشقه، كل خطوه في حياته مشقه. مفيش حد بيعمل حاجه بسهوله. ليه بقى جاي عند الحاجه اللي لازم تتعلميها والمهاره اللي لازم تكتسبيها وتحبطي بهذا الشكل؟ لا انا مش معاكو خالص. هتلاقي السطر الثاني شويه برضو شويه. ايه ده رايحه جايه كده، مش اديني حاولت ومفيش فايده. لا يا جماعه، ان الله مع الصابرين. الدنيا اتخلقت في 6 ايام، فلازم نكون هاديين شويه علشان خاطر نقدر نتعلم. هتلاقي بعد 5 6 سطور يا طول بالك يا ام عبد الرحمن. يا جماعه، وخمس ست سنين عادي كمان. بصوا ان انا بمشي على الخط اللي انا عملته، لاني ماشيه بالراحه جدا، لاني شويه بشويه حطيت قدام عيني هدف، حطيت الغلا، حطيت ولادي، حطيت نفسي، الملل، الفراغ، حطيت كل الاسباب والحاجات اللي انا هتعلم عشانها، ولقيتني عملت الخط مستقيم بالشكل ده اهو. شايفين ازاي؟ اهو ده الخط المستقيم اللي انا عايزاه. تمام، دي بدايتك. تمام، طيب اعمل ايه تاني بقى؟ عملنا خط مستقيم، هي الخياطه خطوط مستقيمه؟ لا طب بروح ايه، جايبه كده الطرف، هتعلم بقى اتني اهو. تمام، واروح ايه واخداها كده بالشكل ده. عارفين اكتر حاجه بتستفزني ايه؟ الشورتس او الفيديوهات اللي بتبقى عباره عن مش عارف ايه، يلزقوه هنا عشان الخيطه تيجي كده، ومش عارف ايه الورق اللي يعملوه. واحده جابت مكرونه مقصوصه، مكرونه القلم، وحطت هنا عشان ايه؟ في ايه في ايه؟ بصي يا حبيبه قلبي، بصي اهو، اي عبايه بتنيها عباره عن تنينتين صغيرين كده فوق بعض اهو اهو. تمام، بسم الله، زوم كده يا حبيبه لو سمحتي. تقول حبيبه دعوه حلوه، نتيجه قربت، تطلع من الاوائل يا رب، بتتعب معانا جدا جدا، لان لو ما طلعتش من الاوائل هتقول ان انت السبب، بتخليها تصور كتير وهتجيب اللوم علينا، هتتحجج. فادعوا لها بقى كده علشان ان شاء الله ربنا ينجحها وينجح ولادكم ويرزق كل مشتاق، اللهم امين. بصوا بعمل ازاي اهو، واروح ماشيه انا على الحرف. عشان تمشي على الحرف، تعالي كده زوم قوي، شايفه المشط ده اهو، الجزء ده بره، وانت بس ماشيه على الطرف ده هتطلع معاكي مظبوطه. يعني ايه؟ يعني ما تخليش دي كلها كده جوه اهو.
ما تخليش دي كلها جوه، دي كلها جوه. طلع لي الخليطه بالشكل ده اهو اهو، هتخليها لك جوه. شايفين كده ازاي؟ انا مش عايزه دي، امال انا عايزه ايه؟ نركز، بصوا نركز نركز. الفيديو ابو مليون جنيه ده او مليون لايك. بصوا اهو، واروح ايه ماشيه كده، واخلي نصها بره ونصها جوه اهو. صح كده؟ صح كده. مش عارفه بتستخسروا فيا اللي هي اللايك والله بجد. والغريب اني بلاقي ناس تقول لي ايه، ما كناش نعرف ان اللايك مهم. ما هو انا لو بتقول تاخدي كلامي كله على ان في حاجات مهمه وحاجات لا، مش هتتعلمي. ما انا قلت لك اعملي لايك، فاذا ده مهم. قلت لك اتني كده فده مهم، خياطي كده فده مهم. هل انت ما بتبقي فاهمه ان المعلومات اللي بتتقال دي فيها مهم وفيها مش مهم؟ كل حاجه والله بقولها عشان تكون مهمه بالنسبه لكم اهي. بصوا واروح ماشي برده، ما عملتوش لايك. اعملوا لايك يا جماعه، اعملوا لايك، اعملوا لايك. نزلت تعمل لايك تقول عملت لايك. بصوا اهو بالشكل ده، واروح ايه ماشيه، هي نصها بره ونصها جوه اهو. طيب بصي بقى يا ستي الكل، ها ايه رايك بقى؟ زي الكتاب ما بيقول اهو اهو. لا حطيت مكرونه ولا ده، انا شفت واحده حتى مش حلاقه يا جماعه، مكنه حلاقه علشان تظبط الحرف ده بتاع التانيه. ليه يا جماعه ليه؟ ما هو تمام. كل شويه بقى ابتدي اخد ايه طرف واتنيه بالشكل ده، طرف واتنيه بالشكل ده، تمام؟ عشان خاطر ايه؟ عشان خاطر لما تجيلي عبايه اتنيها اكون اتمرنت. بصوا هتلاقي نفسك بتمشي كده، لازم ايدي تكون ماسكه الجزء ده من القماش، لازم. عشان ايه؟ علشان اقدر انه انا اساعد المكنه، مكنه اله لازم تساعديها اهو. بصوا ده كده اهو شكل الخياطه بدون اي افتكاسات، ايه رايك؟ هو ده اللي انا عايزاه منك، التدريب. بعد ما بعمل الحاجات دي بعمل ايه؟ بروح داخله بقى على عباياتي في الدولاب، واروح بقى ابتدي اتنيها. ما انا عباياتي دي جزء من الشغل اللي انا هشتغله، فلازم اتني عباياتي عشان لما يجي لي شغل اعرف اشتغله، تمام؟ مفارش في البيت، حاجات في البيت، لما ابتدي شغل ارجوكي ما تبدايش وانتي مش هقول محترفه، لكن ممارسه، مارستي حاجه، يعني اتمرنتي في البيت. طيب خلي بقى جات لك عبايه وفي عندك رهبه بتعملي كده، اعملي كده عبايه عبايه، يا رب اعمل ايه عبايه عبايه، اعمل ايه بالراحه مش جدا. بس بنعمل ايه؟ واروح واخده دبوسين. انا الاول بروح جايبه دي كده اهو، بصوا اهو، واروح كوياها. هو مجهود عشان تتعلمي مش عشان ان انت تلاقي صعوبات. انا كويتها واروح اتنيها تاني واكويها، خلاص تمام اهو. واروح جايبه ايه مثبته بالدبوس اهو. هتحسي بالمتعه وانت بتعملي الحاجات دي اهو. تمام. خطوه ثالثه، خطوه ثالثه دي لو انت مرعوبه قوي بقى، لو انت من الناس اللي ما بتمسكش اعصابها، انك تجيبي ابره وخيط وتمشي عليها سراج، وبعدين تروحي ماشيه مكان فله، خلصنا بقى التوتر، خلصنا القلق، تمام. انا مش عايزه اشق عليكي اهو، زي ما عبد الرحمن ما قالت، اروح جايه كده على الحرف، نص المشط بره ونصه جوه اهو، واثبت ما انساش حاجه اهو. واروح ايه اول دبوس، اوعي تمشي على الدبوس، اوعي تمشي على الدبوس. صدقيش الفيديوهات الاجنبيه، يعني الفيديوهات الاجنبيه دي يعني ايه، عايزه اقول حاجه واحنا حاجه اهو. دي الثانيه اللي احنا عايزينها، دي انا عميله هاجي ادفع فلوس فيها وانا مستريحه، اكويها انا كده جاي ادفع فلوس وانا راضيه ومبسوطه. في ناس يا جماعه هوايتهم يدوروا على الغلط. هو الواحده تمسك كده وتعمل لك كده عشان، معلش الخياطه دي مش جايه على الخياطه دي، معلش بس الخياطه دي نزلت شويه منك هنا، خلاص اقطعي الكلام ده، اعملي اللي بقول لك عليه، مش عايزه حد يطلع علينا غلط. تابعوا معانا الجزء اللي بعد كده، ولو عملتي لايك انزلي قولي عملت لايك. اشوفكم في رعايه الله، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.